رانا في باب الضايع انا وتوفيق. لا ما نروحش، لا ما نروحش، ما نروحش خويا. لا توفيق راه حاسبني راني داير عند جداته في المدينة. ما تروحش عند الاخر، تقعد معايا parce que انا يدير عندي الفي. نقعد معاك، راني قاعد معاك خويا حتى la fin. لا اقعد معايا ولدي، اقعد معايا حبيبي. ما تجيش، لا صعيب ما تخممش، ما غير ما تقبعش عليا وصايب. سميشة دروك راها 12:15. هذا هو moment تاع السميشه، بصح مليحة زعما. سميشه مش كيما تاع البارح، اليوم شوية الريح كي شغل ماشي السمشه هذيك كيما تاع البارح، ولا البارح حارة هذيك. راكم تحوسوا معنا، رانا في باب الضايع هنايا ثاني quartier ما شاء الله. كان واحد يبيع هنا الحامي كارانتيكا، عمك شو كاع الغاشي وراهم واقفين تما، كاع راهم يضربوا في الحامي تما. عنده واحد الحامي خدمة ما شاء الله. شوف كاين يقول لك هذا c'est un exemple، كاين يقول لك ما كاش الخدمة، ما كاش منا، ما كاش كذا، ما كاش لا لا لا. شوف سنيته حامي برا وقرعه تاع ليمونات، السيد راه يخدم، الله يعاونه والله يزيده. اللي يقول لك ما كاش خدمة، الناس تاكل عنده ومربي la clientèle ما شاء الله، ça fait plaisir. فكرني بالحاج الاخضر، كنا نخرجوا من l'école كان يحط عند عند طريق زعزوع مسكين، عند بالخوجه وكلشي. شوف ها بالفوله، راك تشوف الخوله، الناس تاكل باش تاكل كرام، الناس اللي تخدم على روحها. ماشي اللي يرقد تنوض 5 تاع العشية ومن بعد يقول لك كاش خدمة ما كاش خدمة. نوض صاحبي bouger كيما هذاك تانيك تاعنا هذاك شامية يا جدك. هايا باب الضايع، هاي مكتوبة هنا. تانيك داير كروسه يبيع، وربي داير له الرزق تاعه ويبيع الشامية، عنده la clientèle تاعه. انا واحد من الناس، انا client عنده، نجي ندي عليه، نشري عليه، ما في رمضان نشري عليه، ما نشريش على مول الحانوت، نشري عليه هو. parce que علاش؟ عنده حسن الضيافة، هي c'est très important الاولى، حسن الضيافة هي الاولى. شوف راه لا ما نروحوش، ما نروحوش. حسن الضيافة هي الاولى. والزوجة عنده شامية ما شاء الله، يخدم شامية ما شاء الله، la qualité والترحاب وبالضحك وكلش. نعاود نشري عنده، كي نجي عنده نجي مطرح، ما نجيش فاهم، ولابس غاية، مطلي في روحه، artiste سيد مع روحه، ça fait plaisir، ويخدم ويضحك ويبكر ويبوجي وربي يرزقه. صحيح توفيق، حبست؟ ايا très bien. شوف الخام، شوف خام total. هذه تانيك c'est une supérette هنايا. عباكم الصباح دروك هاد الصوالح شتو اللي شريناهم، اقسم بالله 2000 دينار، 200,000 والله ما عبيد بها كيفاش طارت كالحمام، والله ما عبيد بها. قالنا دروك نشرو خبز، انا توفيق نشرو خبيزه انا ولدي. رانا عند باطمه الطليان، غادي ندورو مع كايا دي سول يا صاحبي، ندورو مع كايا دي سول. l'Italie، الطليان، الطليان. ندخلكم شوية في باطمه الطليان، l'Italie. ندو شوية تاع حمراء، غادي نفوتو ندو شوية حمراء، تحوسوا معانا. هما البز، هما vacances، يلعبوا البولا. الريحة ريح شرقية غربية، قلت لكم هاد الريحة هادي تجيب النو. هادي عجبها quartier توفيق منا في الالوان الازرق كما les HLM في وهران. عجبك ال quartier من توفيق عجبته الحية. حنا غادي نخرجوا عند ستاد 3 اميروش بولوندري، ستاد بولوندري. نرجعوا عند ستاد بولوندري منا. ما نروحوش صاي، ما نروحوش خويا، رانا قاعدين. انت راك قاعد معنا توفيق؟ يا مليح، كي راك قاعد معنا انت منا. Bon كاينه تخصيصه منا، غادي نخرجوا direct منا، وتبغي تروح منا وتدور. وحنا غادي نخرجوا منا. ها راه جامع ابن تيمية تاع طريق تلاق منا يبان. شوف des fois تحكم عليا نصلي تما كي نكون في المدينة المنورة، تحكم عليا نصلي في ابن تيمية. Mais sinon المسجد تاعي اللي نصلي فيه toujours المغرب عيشه toujours sacré في عمر بن الخطاب rue du Soleil، والجمعة toujours في الكوثر في بورتشير حومه. هذا السطاد هنايا كان يديروا قالوا هذاك festival تاع الراي طاروا به الوهارنا، كان يديروا كل عام هنايا وداوها لهم les Oranais. راهم يديروه دروك في تاع شقرون حسني الله يرحمه ويوسع عليه. مش قلت لك le théâtre de verdure جاي في ال fin تاع front de mer، عندها عليها وتروح عندها وطاكسيه تاع العيون. هذا هنا mécanicien هنا، شوف toujours تشوف عندها غاش، شوف هذوك على الوطا راهم. شوف هذا mécanicien كاع راهم مطلعين الكابويات تاعهم. مع جاي يعطيك خاوية راك فاهم. توفيق راك قاعد بروحك ورانا هنا ولا ماكش قاعد بروحك؟ ايدن هو ايدن هو les repères تاع توفيق بايدن، اوتيل ايدن. ها واه les repères تاعه بلوتيل ايدن. كايا دي سول، كايا سول. ها رانا عند ستاد كانت تلعب لوناكو، تلعب كنا ندخلو هنا كنا صغار هنا. même l'USMBA لعبت واحد العام، انا حضرت l'USMBA هنا، مشينا دينا تيكيات من شرينا ليها تيكيات في دوك les guichets ليها ودخلنا. C'était la belle وقت الزين. في مثلكم شحال من خطره لداخل. هاي كاع هادي صوت تشتاق لي هاد البلاصة هادي هنا، منا كاين تقصيصه ضيقه اللي يفوت معاها، la plupart يفوتوا مع هادي طريق تلاح. انا toujours ندي هادي من نجي غادي تقصيصه من طريق تلاح، ولا انا كي نبغي نكون مع نبغي نروح مع rue du Soleil ولا نجي منا. هاي هادي la plupart يدو هاد التقصيصه هادي. ها راه المسجد انا اللي نصلي فيه ما شاء الله، واقفين عليه ولاد الحي هنايا المسجد تاعهم. صاي قربنا الى المنزل توفيق. اولي ديزاد j'espère تاني راهم يعجبوكم les vidéos تاعنا. كسره معانا من مدينة سيدي بلعباس كل يوم. نتوما ما عليكم تجمجمونا انا وتوفيقو. ما تهضرش مع les DZ توفيق؟ راهم نايفكم هاد الايام شحال كاع علاه. ماكش تجمجمو له، ماكش ديروا لنا جماجيم، نقول له ماكش ديروا جماجيم. رانا في كايا دي سول. راهم باطمه حسناوي منا يبانو. شوفات على مقطع. وما شاء الله تانيك مسجد من الداخل ما شاء الله. انا درت لكم شحال من خطره شفتوا كيفاش داير المسجد من الداخل. كلش كاين تانيك في كايا دي سول. هايا كاينه كوشة تاع خبز لهيها. كاين خويا قديرو هنايا. او المسجد عمر بن الخطاب ما شاء الله. شوف هذا السكاني تاع بكري les balcons كي شابين، شوف تاع belle époque. هاد الفيلا كون ما نجي نقعد نشوف فيها تاع الشيالي. شو les balcons تاع بكري، شو جايين stylés. Bon منا يقلعوا les bouchées بواشا، منا يقلعوا قصبة الشمس، قصبة منا ميميس c'est le meilleur فيهم كاع. هايا منا وتقلع. كاين واحد تاني كيجي يبيع الخضر تاعه هنايا بالكارو، تاني كندار ندي عليه، يجيب عندهم الجنان، وكي تكون كما نقولوا حنا bio، راك فاهم الخضر تاعه، parce que يديرها واحدة ماشي تاع البلاستيك وصوالح. هنا كاين la poste هذه هنايا اللي يبغي اللي عندها CCP، وكاين تاع توفيق يعرفها وين نخلصوا ليها انترنت. هاي la poste حداها Algérie Télécom. Bâtiment Sonelec. هنا كاين un petit marché تاني صغير هنا تشري فيه خضر وفواكه، يخدموا غير الصباح، صار كيما تاع marché تاع كومبيطا، la même chose. Algérie Télécom. عيش الانترنت. عيش الانترنت، قولها لهم. هنا شنو نخلصوا؟ عيش الانترنت. لا. وهذا c'est le meilleur هنا قصابه هنا تاع هذا ال boucher. انا نشري على هذا خونا هنا ميميس هنا، toujours نشري عليه هنا كي كنا نشري اللحم. وكاين من الدورة هنايا des fois يبيعوا شنو نوريكم، des fois دروك ما تلقاهمش parce que راها 12، يبيعوا الحوت هنايا الدورة هنايا. هاد البلاصة هادي هنايا يبيعوا فيها الحوت. نعم ها هو راه يصلح هذاك، ها هو الحوت ليها. هادي سوبر الجديدة كاع عندك حلت، حنا مدارين نقصو منا انا وصاحبي. او نسينا حاجة. Bon les DZ منا من ريت سولاي، نسلموا على كاع les DZ المتغربين، نسلموا على ناس كندا، ناس فرنسا، ناس الالمان، اسبانيا، المتتبعين هنا لداخل اللي راهم معنا في مدينة سيدي بلعباس نسلموا عليهم، واللي راهم خارج مدينة سيدي بلعباس نسلموا عليهم. وفيين ناس تيارت، ناس سعيدة، ناس الشلف، بزاف يجوني commentaires، ناس تلمسان بقوة نسلموا عليهم بالبزاف، الله يعطيكم الصحة. ناس Alger عاصمة، الشرق عنابه، باتنا، شاويه، الاحرار، كاع les Algériens نسلموا عليكم. تحياتي الخالصة اليكم من اميرال للمتتبعين تاعنا القناة تاعنا، الله يعطيكم صحيحتكم. C'est toujours un plaisir القصره معاكم، الله يحفظكم. واللي عنده كاش انتقاد ولا يحطنا في commentaire بلاصة باين نديروها sans problème. وما ننساش انا غير des fois الوقت، des fois واحد يقول لك بلاصة ومن الغالب ماشي قضية، بصح نتكاكا des fois نتكاكا. قال لك السيد قال لي ديك البلاصة كي نكون فيها راني هنا كما قال لك، ما انا ما خسرت والو، نجيب التليفون تاعي ولا نقصروا معاكم. الله يعطيكم الصحة. حنا nous sommes des gens spontanés. انا فيديو كي ندير فيديو شتوني نقلع نهضر normal، ما عندي كي شغل راني نقصر مع صاحبي ولا راني مع نتوما les DZ، نتوما ثاني راكم كي فاميليا تاعنا، نقصروا معاكم بالنية صافية. نبغوكم بزاف، تحيات الخالصة اليكم، نسلموا عليكم. وتوفيق تقول لهم كلمة اخيرة. توفيق قول لهم السلام عليكم les DZ، bye bye، قول لهم bye bye، راك bye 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 bye. تهلاو في رواحكم، تهلاو في رواحكم les DZ.